مرحبا شباب، كيف الحال؟ أتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. ليلى عبد اللطيف هذه الشخصية الإعلامية المعروفة اللي لا تخفى عن أي شخص عربي خصوصا الفترة الأخيرة، قدمت لنا عدة توقعات على مر السنين. آخرها هو توقع غريب جدا صار قبل عدة ساعات من تصوير الفيديو، وهو الزلزال اللي ضرب المغرب. وهنا من هذا الفيديو من هذا المنبر حابب اني اول شيء اعزي المغرب أمة وشعبا ودولة، واتمنى انه هذه اخر المآسي اللي تضرب بلاد شقيقة المغرب. فعلا كل تضامننا كعالم عربي مع المغرب. اتمنى كل متابعيني واتمنى كل الناس اللي في المغرب يكونوا بخير، ويا رب العالمين هذه آخر المآسي اللي تضرب البلد. لكن في فيديو اليوم راح أتكلم عن شيء غريب له علاقة بهذا الموضوع. هذا الفيديو من برا ظاهر أنه يتكلم عن ليلى عبد اللطيف وكيف توقعت زلزال المغرب، لكن من داخل راح أتكلم عن الكثير من الأشياء، أهمها كيف أنه هذا الزلزال مصنع تم تصنيعه، وكيف أنه ليلى عبد اللطيف وتوقعاتها هي عبارة عن سرد لأشياء تم البرمجة لها سابقا. من دون إطالة خلونا نبلش في هذا الفيديو لأنه هذا الفيديو خطير جدا. المهم بداية مع الزلزال اللي ضرب المغرب بالأمس تقريبا قبل عدة ساعات من تصوير هذا الفيديو. هذا الزلزال اللي هز جنوب المغرب ومدن مثل مراكش والرباط حسوا بالهزة الأرضية. زلزال في حدود 7 ريختر ضرب البلد وسبب دمار شامل، الله يستر الجميع. طبعا هذا الزلزال ضرب في ساعة متأخرة من الليل تقريبا الساعة 4 الصبح، والأخبار العالمية انهزت والناس تفاجأت. وهذا الزلزال على حسب كلام الجيولوجيين وعلماء الجيولوجيا هو أكبر زلزال يضرب المغرب منذ أكثر من 100 سنة، وتحديدا منذ 1900 أو العام 1900. وهذا يعتبر مصادفة كبيرة إن لم نقل إعجاز علمي. الفكرة لأنه المغرب منطقة مستقرة، ومسألة إنه زلزال يضرب المغرب في هذا الوقت غريبة جدا، بالأخص لما نشوف إنه واحدة من الإعلاميين المشهورين في العالم باسم ليلى عبد اللطيف توقعت هذا الزلزال قبل أقل من سنة تقريبا، وكان ضمن لستة توقعاتها وتنبؤاتها لسنة 2023. شوفوا هذا الفيديو معي. هلأ صرنا بالمغرب. تتعرض المغرب إلى هدة أرضية سيشعر بها معظم سكان المغرب وتسبب حالة من الهلع والخوف وبعض الأضرار. هي الزلزال في المغرب في تغطية مفتوحة أيضا. طبعا مثل ما شفت في هذا الفيديو، ليلى عبد اللطيف في هذا الفيديو اللي تم تسجيله في فترة أولى من هذه السنة قالت بشكل واضح وصريح إنه زلزال سيضرب المغرب وضجة إعلامية وإلخ إلخ إلخ. هل ممكن لشخص عاقل بكامل قدراته العقلية يصدق هذا الشيء؟ طبعا صدقت، ولا الفيديو مصور وموثق. أنا رح أخلي موضوع زلزال المغرب لآخر الفيديو لأنه موضوع مهم، لكن خليني في البداية آخذ موضوع ممكن أقل أهمية، لأنه 2000 ضحية بالطبع اللي صاروا في المغرب أهم بكثير، لكن حتى ليلى عبد اللطيف تعتبر شيء مثير للضجة فعليا. أنا سابقا كنت أتابع السوشيال ميديا، أو للآن أتابع السوشيال ميديا بشكل عادي، تويتر وأخبار وتيك توك وإنستغرام وغيرها. مؤخرا بديت ألاحظ موضوع ليلى عبد اللطيف وما ركزت معه. سمعت عنها سابقا لما توقعت الفيروس اللي ضربنا 2020، لكن مؤخرا توقعاتها المتتالية واللي تحققت بشكل غريب خلت الناس تركز معها أكثر، وهذا الشيء خلاني بطبعي أتعرض لمحتوى يكون فيه هذه السيدة أكثر. الأمر اللي خلاني أركز معها أكثر وخلاني أنصدم صراحة. في البداية خليني أعرفكم للأشخاص اللي ما تعرف ليلى عبد اللطيف. ليلى عبد اللطيف هذه شخص ولد سنة 1958، سيدة أعمال لبنانية مصرية عندها كلا الجنسيتين، الملقبة بسيدة التوقعات، اسم على مسمى. ولدت في بيروت. ليلى عبد اللطيف هذه أبوها كان شيخ وعالم بالدين، وكان مفتي في مصر وفي جامع الأزهر. يقال أنه أبوها كان إنسان واعظ بالدين لدرجة أنه كان يشفي الناس من أمراض خطيرة بقراءة القرآن. فهذا الشيء غريب، إنسانة تتوقع الغيب وتقول أنها تتوقع الغيب، وأبوها من أكبر الناس المتدينين. فهذه واحدة من الأشياء الغريبة اللي تخص ليلى عبد اللطيف. لكن الغرابة لا تقف هنا. ليلى عبد اللطيف في شبابها أو في بداياتها ما كانت على هذا الكارير. من البداية ما كانت إنسانة تتوقع المستقبل، بعدين عملت كارير شيفت وغيرت الكارير الخاص بها إلى إنسان يؤمن بالنجوم والكواكب وعالمة نجميات وتتوقع المستقبل. الغريب هنا أنه توقعات ليلى عبد اللطيف فعلا تصير. ممكن تعتقد أنه كل هذا كلام فارغ، وهذا اللي يعتقده أي إنسان عاقل ويؤمن ولو قليلا بالعلم والمنطق، لكن
أول ما تشوف أنه توقعاتها الأكثر من مئات التوقعات تحققت، تكتشف أنه بعض الأشياء اللي تدور حول هذه المرأة غريبة ولازمها تركيز. وهذا الشيء اللي سويته، وركزت مع ليلى عبد اللطيف في أغلب فيديوهاتها، واكتشفت أنه لا يوجد تفسير واضح، لكن فعلا هذه المرأة لها تنبؤات صحيحة. خلينا نقول على الأقل أغلب فيديوهاتها 80% من تنبؤاتها تصير، وال20% الباقي هي تنبؤات طور القدوم، تنبؤات لازم تصير في المستقبل. واحدة من هذه التنبؤات مثلا هي الفضيحة اللي صارت لسعد المجرد، والهزة الإعلامية اللي صارت جراء هذا الفنان. تنبؤات أخرى مثل أنه في كأس العالم 2022 منتخب عربي سيصل إلى نصف النهائيات، ولا واحد من خبراء الكرة العالميين كان متوقع هذا الشيء. ليلى عبد اللطيف قالته قبل شهرين من بداية البطولة. كذلك توقعت العشاء الأخير قبل عدة أشهر من حدوثه، هو اللي صار قبل تقريبا شهرين، فين روسيا وقصدي الصين وروسيا، بوتين ورئيس الصين اجتمعوا على طاولة باسم العشاء الأخير، وقالت أنه بعد هذا العشاء الكوارث العالمية السياسية ستصبح أكثر، وهذا الشيء اللي صار، وفعلا كان الإيفنت اسمه العشاء الأخير. التواجد والحضور على هذا العشاء سيكون خطير، لأنه سيكون العشاء الأخير، والكارثة بتظهر إلى العلن وتبدأ بالظهور أمام العالم والإعلام بشكل صادم وكبير. واحدة من الأشياء الأخرى اللي توقعتها مثلا هي اللي صار في 2020 وتنبأت في 2019 بوباء يمس جهاز التنفس، وهذا اللي صار. طبعا عدة توقعات أخرى قالتها ليلى عبد اللطيف غريبة وصارت. أهم هذه التوقعات مثلا هي الأرسام الغريبة اللي دارت فوق أمريكا وعدة دول منها روسيا والصين، وكانت قد تنبأت بهذا الشيء سابقا. كذلك ليلى عبد اللطيف تنبأت بالزلزال اللي ضرب شمال سوريا وجنوب تركيا، الزلزال اللي قتل أكثر من 20,000 شخص. طبعا بعد تنبؤاتها اللي تحققت فيما يتعلق بزلزال تركيا، الناس هاجمت ليلى عبد اللطيف وأنت تتوقعين الغيب وهذا حرام وحرام عليكي، الأمر اللي خلاها ولأول مرة تطلع للإعلام وتبرر موقفها وتقول إنه هذا فقط مجرد تكهنات وأنا آسفة وما عندي أي دخل وزلزال طبيعي إلى غير ذلك. خلينا نعطيكم معلومة بسيطة حول الزلازل. الفيديو قلب فيديو علمي في لحظة. الزلازل هي ظاهرة طبيعية، وركزوا على كلمة طبيعية، تحدث من دون سابق إنذار، ومن الصعب جدا حتى لأعتى علماء الجيولوجيا أنهم يتنبؤوا بها. طبعا التكنولوجيا اللي تتنبأ بالزلازل اللي هي تكنولوجيا تتنبأ بالزلازل قبل حدوثها ببضعة دقائق، نتيجة التحركات الفجئية اللي صارت في الطبقات التكتونية اللي هي الأشياء المسؤولة أو الطبقات الأرضية المسؤولة عن إحداث الزلازل. يعني أول ما تتحرك التكنولوجيا المتطورة اللي قيمتها آلاف المليارات من الدولارات هي اللي تتنبأ بهذا الشيء، لكن هي بالأساس ظاهرة طبيعية يصعب التنبؤ بها، بل يكاد يكون مستحيل، فما بالك أنك تتنبأ بها قبل عدة أشهر وأيام. وعندنا في الجهة الأخرى شخص اسمه ليلى عبد اللطيف يتنبأ بالزلازل، تنبأت بزلزال تركيا، قالت أنه سيكون زلزال مدمر، وفعلا هذا الشيء اللي صار زلزال وارتدادات أرضية ودمار شامل. وكذلك تنبأت قبل عدة أشهر بزلزال المغرب، وهذا اللي صار قبل عدة ساعات. المغرب اهتزت بالكامل. هل يوجد شخص عاقل على هذا الكوكب يتنبأ بالزلازل؟ لا، فقط عندنا ليلى عبد اللطيف. شوفوا، أما أنه هذه الظاهرة ليست طبيعية ومفتعلة، وهذا الشيء سنناقشه الآن، أم أنه فعلا هذه إنسانة تتواصل مع كائنات أخرى خارقة للطبيعة تتنبأ لها بما سيحدث. الاحتمال الثاني صراحة أشوف أنه احتمال صعب، احتمال ممكن وارد، لكن بما أنه احتمال لا يتقبله عقل، خلينا نناقش الاحتمال الأول اللي هو أقرب للحقيقة، بالرغم أنه كلا الاحتمالين هما احتمالين خارجان عن المنطق والطبيعة. بصراحة يعني تحبوا الصراحة؟ ليلى عبد اللطيف مثل ما شفتوا تنبأت بصراحة وبشكل صريح بزلزال المغرب، وقالت انه الزلزال سيضرب المغرب، وهذا هو اللي صار. طبعا هذه المرأة اول ما حدث الزلزال مباشرة كنت انا مشاهد الفيديو سابقا، فكنت اتصفح تويتر وحدث الزلزال، اول شخص يا سبحان الله اجى البالي هو فيديو ليلى عبد اللطيف، وقلت انه اوه شيت كان ليلى عبد اللطيف فعلا تنبأت بزلزال ثاني او بكارثة طبيعية اخرى اللي هي المفروض تكون طبيعية ومن شبه المستحيل انه اي شخص يتنبأ بها.
طبعا اجى بالي هذا الشيء لانه فعلا شيء غريب. الان فكره انه ليلى عبد اللطيف تتنبأ بالزلازل وبالكوارث الطبيعيه وبنهايات العالم والحروب الكونيه امر ممكن اوكي نتقبله، لكن مساله الزلزال بحد ذاتها اللي حصل في المغرب مساله غريبه. لو ناخذ مثل ما قلت الاحتمال الاول اوكي، وانه هذا ليس بشيء طبيعي، هذا الشيء يقودنا لاستنتاجين. اولا انه زلزال المغرب مفتعل، وثانيا انه ليلى عبد اللطيف ليست بمتنبئه بل بشخص يقوم بسرد برامج وخطط تم البرمجه لها سابقا. اوكي، اشوف واحد من المتابعين الان ما عنده درايه بهذا الكلام ويقول هذا لخبطه، ويقول كيف انه هذا الزلزال غير طبيعي. حبيبي، في شيء اسمه برنامج هارب، وهنا الفيديو ياخذ منحى اخر. برنامج هارب هذا هو برنامج اطلقته الولايات المتحده الامريكيه بدايه من سنه 1992 المسؤول عن التحكم بالطقس. هذا برنامج سري اطلقته الولايات المتحدة الأمريكية بالتعاون مع عدة دول أخرى، الهدف منه التحكم بالطقس. ولما نتكلم عن التحكم بالطقس لا يعني أنه جعل الطقس عصافير تزقزق والشمس وإلى غير ذلك، لا، صنع الكوارث الطبيعية مثل الأعاصير، الأمطار، الفيضانات، الزلازل وموجات التسونامي. وهذا الشيء اللي صاير. عدة فيديوهات انتشرت قبل حدوث الزلزال بعدة دقائق عن كيف أنه سماء ضاوية، وكيف أنه في أضواء غريبة في السماء في كل من مراكش، الرباط، وحتى في المنطقة اللي ضربت فيها الزلزال اللي هي تعتبر منطقة كثافتها السكانية منخفضة. الناس صورت عدة ظواهر غريبة حدثت في هذيك المنطقة، وأنا كشخص مستحيل أني أستغرب أنه نعم تم تفعيل مشروع هارب وضرب المغرب، لأنه المكان اللي ضرب فيه الزلزال مكان مستقر، غالبا المفروض ما يكون فيه زلازل أو حركات للطبقات التكتونية. كذلك الوقت غريب جدا، بعد أكثر من 123 سنة من آخر زلزال ضرب المنطقة. وأهم من هذا كله، واحدة من الأشخاص اللي راسها مربع طلعت على التلفاز قبل 3 أشهر وتنبأت بهذا الشيء. إما أنه هذا الشخص اللي تنبأ بالزلزال يتواصل مع الكائنات الخارقة للطبيعة، أم أنه كلنا كبشر لازم نتقبل فكرة أنه هذه ليست مؤامرة بعد الآن، هذا شيء حقيقي. هذه المرة تقوم بسرد أحداث اوريدي تم البرمجة لها، أحداث سياسية طبيعية، أحداث غريبة. وهذا هو الشيء اللي صار في المغرب. طبعا ليلى عبد اللطيف هي كشخص عبارة عن شخص مثير للجدل صراحة، ولازم تركيز كبير ولازم وثائقي أتكلم عن فيديو بأكثر من 30 دقيقة. لكن خلينا أعطيكم بعض الأشياء الغريبة. ليلى عبد اللطيف ممكن تتوقع بزلازل، أوكي عندنا هارب، ممكن تتوقع بحرائق مثل اللي صار في هاواي، ليزر من السماء يضرب هاواي وصورته الناس وسبب حرائق. الناس ما تصدق عادي، لكن تصدق إنسان يتنبأ. أوكي، ممكن تتنبأ بفيروسات، تتنبأ بكوارث سياسية وأحداث عالمية وحرب إلى غير ذلك. كل هذا الشيء قابل أنه يتم التحكم به من قبل الإنسان. نعم، وصلنا لمرحلة نتكلم فيها عن أنه الكوارث الطبيعية عادي يتحكم فيها البشر، تطور حبيبي. لكن أنه تتنبأ بموت شخص موتة طبيعية، هذا الشيء غريب. وهذا هو الشيء اللي صار مع نجل الفنان جورج وسوف لما تنبأت بموت ابنه. شوفوا، كل هذا في جهة وتنبأت بموت شخص. يا حبيبي، يمكن الاحتمال الثاني عن انها تتواصل مع كائنات غريبة وارد صراحة. اعطينا لكم بالتعليقات. مرة ثانية كل تعازية لأحبائنا في المغرب، وأتمنى فعلا أتمنى هذه آخر الكوارث اللي تنزل على العالم العربي والعالم ككل. على ذكر الزلازل، بعدها ب6 ساعات من زلزال المغرب ضرب زلزال إندونيسيا ب 6.8 درجة على مقياس ريختر. سبحان الله، يا للمصادفة. اشتركوا بالقناة، فعلوا زر التنبيهات، تابعوني على الانستغرام، تويتر كذلك. نلتقي في فيديو قادم. مع السلامة.